سويناها زمان انا وروان، واليوم قررنا نسوي لها اربعة. طبعا لابسين مثل بعض. ايوه، شو رايكم؟ Wow، تصميم يا جماعة. ايه تصوير. يلا تصميم. لا لا، في العمر بتعدي. احلى ايام العمر. برج الحيوان اخر ايام. عم تصور تصاميمات ولا؟ يلا let's start، يلا start. يلا هلا مع الجولة الأولى رح تلفوا علشان نبلش. لفوا، يلا لفوا كلكم، يلا لفوا. نسترجع ذكريات الماضي. يلا لفوا يلا. ومع الجولة الأولى في قدامكم الفطور، فبدنا نشوف التوأم قد ايه بيعرفوا بعض. عنا على اليمين وعنا على اليسار. So أول شيء رح نبلش مع لين. لين، في قدامك ثلاث أنواع من ال corn flakes، فينا نحكي شو هو المفضل تبع لانا؟ بتعرفي إذا ما عرفتي مين؟ محتارة بين هدول. أنا أصلا ما بعرف شو بحب. اختاري واحد وقولي لنا آخر كلام. يلا لينا. Okay اختارت لين. اتوقع هذا، يا رب. آخر كلام؟ ايه. Okay هلا ريان، بدي اياكي انت تختاري شو هو المفضل تبع ريان. ريان حبيبتي شو اخترتي؟ إذا أنا مش عارفة لينا، عم بقرر من هلا. يلا هلا انتو اختاروا شو هو المفضل تبعكم. روان بلشي انت، بلشي. انا ببلش، انا بقول لي انا بفضل الي هذا. انت شو المفضل تبعك؟ روان. بتعرفي لي اذا مختاره غيري؟ روان. هذا. هذا المفضل تبعك؟ طب لا، عرائع. يلا. Okay ريان حسيت شعرك. ارفع 1 ارفعوا. 2 3. So بالجولة الأولى فريق لانا ولين فاز، نقطة للانا ولين، روان وريان خسرتوا بهاي الجولة. هلا مع الجولة الثانية واللي هي جولة الغداء، فبدي منكم تلفوا عشان نجيب الأكل. لفوا لفوا لفوا. Oh my God. شوي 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 شوي، أكل بحري، أكل بحري يا حبايبي. ثواني، ليه ما أنا بعرف، أنا من هلا بعرف. ليه ما ليه ما بتاكل بحري؟ ليه ما بتاكل بحري؟ Okay يا جماعة، so أول شيء معاكم ثلاث أنواع من المأكولات البحرية. بدي هلا من الجهة اليمين فريق روان ولانا. Okay بدي لانا هلا تحاولي تحذري شو لين ما لين بتاكل بتاكل. بحري. Okay لين ما بتاكل بحري، طب شو أقرب يعني ممكن ذوقها؟ يلا يا okay خلص. تسليك ممكن. وأنا؟ وهذا ريان. ريان. Okay هلا انتو ريان شو بتحبي؟ ولين شو ممكن يعني تاكل منه؟ Okay ارفعوا. بهاي الجولة الفريقين أخذوا نقطة. يعني لا 2 1. واحنا واحد. الخسران بتعرفوا شو عقابه؟ ياكل هذا. ياكل صحن اللي بالنص. يعني بالنص. لا حبايبي، لا حبايبي. ما خسرنا بعدنا. ولا حتى القمر. بس أنا السمك ما باكل ولا شيء باكل غير هذا. Okay بنهاية الحلقة هاي رح يبين معنا مين الفريق الخاسر. الفريق الفايز رح يحكم اي واحد من هدول. ايوه. Okay. لا امبلا. الخسران انا من هلا حكمت رح ياكل السلطعون. باي صفة؟ شو صفتك؟ بصفتي انا الحاكم هون. Okay هلا رح ننتقل للجولة الثالثة واللي هي جولة ال snacks. Okay. فلفوا علشان نشوف. يلا يلا. يلا. يلا 1 2. انا شو بيعرفني؟ Okay okay okay. هلا انت شو بتحبي؟ Okay اتوقع عرفت. Okay وانا كمان. Okay هلا رح نبلش مع ال team اللي على اليسار. So ريان بلشي اختاري شو هو الشيء اللي روان بتحبه. Okay لين. كيف لو اخترتي هذاك يا ريان؟ Okay هون لانا. لانا شو الشيء بتحبيه؟ روان شو الشيء بتحبيه؟ يلا ارفع. نقطتين ثلاثة. نقطتين ثلاثة. بحب اقول لروان وغير لا تنبسطوا كثير لانه صرنا نحن نقطة، نحن سابقينكم المسلسل. مش هيك المشكلة، لازم نظبط النقطة، لازم في شيء ما تعرفوه انتوا واحنا نعرفه. ليش ما أزرق؟ لسه لسه الصعب جاي، اصبر. انا ما جاي جاي الصعب. بدنا ننتقل للجولة اللي بعدها، فنزلوا لي الأكل. Okay. Okay هلا مع الجولة اللي بعدها واللي هي جولة ال drinks، so اصبروا شوي عشان ميرا تحط لكم اياها. شو؟ Drinks، مشروبات. لفوا. لفوا. أوه. هلا بدي ابلش مع ال team اللي على اليمين. So روان، اول شيء بلشي، شو هو الشيء ريان كل حد بيعرف. Okay، لانا، شو الشيء اللي بتحب؟ الاثنين، بس اتوقع هذا، ما بعرف. Okay، اختاروا هلا انتم شو اللي بتحبوا؟ روان بتحب هذا. لا. لا، انت شو بتحبي؟ انت شو بتحبي؟ انت شو بتحبي؟ انت بتحبي هذا. Okay، لينا شو بتحبي؟ اخترتي ليش اخترتي؟ ارفعوا. روان، بس شو انت شو weird. عن جد صح، انا ما كنت شو اشرب. Okay، هلا مع الجولة اللي بعدها خليكم لافين عشان نحط لكم. هاي الجولة رح يكون، هاي الجولة رح يكون فيها فواكه. So بدي كل جهة، لا لسه استنوا شوي، كل جهة تختار يعني شو توأمتك تحب. So لفوا يلا. كل واحد مين الثاني شو بتحب؟ Okay. يعني لين شو بتحب انا اختار؟ لا، هي هلا رح يبلشوا هاي الجهة. هلا بدي ريان، اختاري شو روان بتحب. ما بعرف انا، انت اختار شو بتحب روان. لين، شو بتحب لانا؟ اتوقع هذا. لين بلدك اذا غلط. شو بدي؟ هلا هون اختاري روان شو بتحبي؟ شو انا بحب؟ لانا شو بتحبي؟ نرفع؟ ارفعوا. تعادل. انا التفاح الاخضر بحبه، اخضر. انت اختار شو الفراوله؟ هبلة هبلة. عادي، احلى. معلش، تعادل. خلصنا ولا شو؟ لا لا، تعال شوف. Okay، وهلا لفوا عشان نجيب الاكل. اصلا ما بعرف، ما حدا قال انه مين انتم بتحبوه؟ فخليكم لافين. بالجولة اللي بعدها عنا انواع، بالجولة اللي بعدها عنا انواع نودلز واندومي. خلص؟ يلا. يلا لفوا، شو مين بحب؟ Okay، مبين. اتوقع اتوقع اتوقع. دقيقة مدام، شو ليش ماسكين انت؟ مدام شو ما بتعمل؟ لا، انا بدي اياكي هلا تختاري شو لين بتحب. اتوقع هي مو ولا واحدة من هدول، بس هذا اقرب شيء يعني بحس هو. هذا. Okay، روان شو بتحب ريان؟ هذا. اي واحد؟ هذا؟ Okay، هلا هون ريان شو بتحبي؟ لين شو بتحبي؟ ارفع. تعادل. هاي هي الجولة الأخيرة واللي هي الحاسمة، رح تحدد إذا رح تضلوا تعادل ولا حدا رح يفوز على الثاني. Okay، أنا خايفة. So بدي إياكم تلفوا. مين بحب مين رح نختار. لفوا. شو انا بحب؟ لفي روان. لا. لف. لفوا. اوه. لا، okay okay، لا لا، أي. Okay. Okay. استنوا. Wait شوي، wait شوي، هلا خلينا نبلش مع الجهة اليسار، تمام؟ شو مين؟ لين. شو لانا بحب؟ اختاري شو لانا بتحب. ما بعرف انا، ما بتعرف تاكل هي. اقرب شيء ممكن. ورق، ما بتاكل ايس كريم؟ اقرب شيء، اقرب شيء لانا، يا انت شوفي شو اقرب شيء. لين اختاري شو اقرب شيء ممكن لانا تاكله، يعني ذوق. خلينا. ريان اول. Okay، ريان اختار شو روان. I think. Okay، لين. I think مثل ريان. Okay، روان اختاري شو بتحبي. اختاري شو بتحبي روان. Okay، لانا. والله ما بعرف. خلص؟ انا انا. Okay، ارفعوا. حبايبي بدي احكي لكم شغله، هلا انتم تعادلتوا وفزتوا، بس ما كان شيء يكون. بدي اياكم تلعبوا حجره ورقة مقص، اللي بيخسر حياخذ لعبه. لا لا. هون رح يلعبوا ضد بعض، لا رح يلعبوا ضد بعض، واللي بيفوز من كل فريق بيلعب ضد الثاني ونشوف مين يفوز. المهم يا جماعة، احنا هسه كلنا فزنا بالتحدي، بس لازم يكون عند حدا عقاب، حنعمل اشي نشوف مين ياخذ عقاب. لازم حدا يطلع. مش بس هذا لا يعني انه احنا مو توأم يعني. يلا بلشوا انتوا التنتين. يلا. واحدة، ثلاثة. يلا يلا. مرة واحدة. مريم يلا. واحد، اثنين، ثلاثة. حجرة ورق مقص، حجرة ورق مقص. أوه. Okay، لا. يا ريتني ما فزت. حجرة ورق مقص. اوه يلا لين ضد روان. لين مرة واحدة. حبيبي حبيبي شو في؟ يلا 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 يلا. يلا. لا لا لا، يلا لين. أنا مش عادي. عادي عادي، عقاب مش فوق، فزنا كلنا. مين حكى لك قابلتي وياه؟ مش فوق، احنا فزنا خلص. واحد، اثنين، ثلاثة. شو؟ يلا. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. حجرة ورق مقص. حبيبتي هل بيعتبر تحدي؟ هل بيعتبر تحدي؟ وشو رح ياكلوا؟ صحتين وهنا. الله شوفي كانوا so cute. حرام عليكم، رح احط اسناني عليه ما رح اكله. عادي سلطان كان حي. رح امسكه بسم كان حي، قلت بلسانك كان حي. انا اصلا لو احنا فزنا لين تبكي اذا اكلت اصلا والله. اكل مش انا كيف فزتي. يلا كده شوفوا واحد الك واحد عشان ما تزعلوا. okay بس ما رح اتخانقوا على شوفوا واحد انت انا ما رح اكله رح اعضه هيك. رح تقضي مع قشرة ولا شيء؟ هيك بس اعضه ما رح اكله. يا ليش امسكي بايدك بعدين كلي يا هبلة؟ بالعكس انت زعبطيه بس مش تلحقي. يا انا بقول انتوا لازم تفوز بس هي فازت. انا متاكدين هذا مغسول و fresh؟ ايه fresh fresh مستوي كمان مستوي. يلا روان قولي، يلا يا روان. يا روان روان انت فزتي، انت حتاكلي مش انا. واحد فرد team. يلا يلا انت حتاكلي. لا انت كمان حتاكلي. لا خلاص يعني كلي بس يلا بسم الله بلشي. شوفي انا عارفه عليه تراب ولا شو هذا؟ لا لا عادي بتاكل كمان. يا جماعة okay سلطعون طيب بس احنا ما بنحبه، فيعني اللي بحبوه بحبوه، احنا ما بنحبه والله اصلا. ما عجبتني يا حبيبتي. روان يلا كلي بيبسي ابيض. انا يلا كلي حبيبتي صحتين وهنا. شوفي لذذك فيها. تخيل حالك عم تاكلي. يلا خلصينا روان. عم تاكلي يا عم تاكلي من عيون عم تاكلي يا عم تاكلي عيون. عم تاكلي عيونه ليه؟ هاي من ورا، هاي مع عيونها يعني. كل رجليه. كل رجلين اطلع، كل رجلين لها ريان. ريان انت كمان يلا كل الثاني. يلا حبيبتي بسم الله. ريان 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 كل الثاني. يلا انا بمسك شعرك. يلا يلا بس يلا انا على روان. يلا حبيبة قلبي. هاتي سلطعوني. بتخانق عليه كمان كل هدول. please ما تاكلوا سلطعونات بعض. انا مش ناكل اصلا. يلا ريان. يلا يا ريان انت كوني اقوى منا. يلا ريان ريان ريان. شو اكل بالضبط؟ بخري حالك بريحته. طب شو اكل منه؟ شو اكل؟ عيونه عيونه. شو عيونه؟ اكل عيونه. هو عامل لك غسيل معده. يلا انت سمي بالله. ايده ايده هذا؟ وهذا كان فيديو اليوم. لا تنسوا تروحوا تحضروا الفيديو اللي صورناه بقناة لانا ولين تحت بصندوق الوصف. اكبسوا احضروه يا جماعة يلا. وبس بنهاية هذا الفيديو لا تنسوا تحطوا like، تعملوا subscribe، comment و share.